السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفو كيفاش نلقاو ان غرافسات ابارتيغ دان كيتشارج دونك نيفو ان بتي بو با. برومييرمون نديرو ان بتي رابيل على الغرافسات. دونك الغرافسات كاين لينيير، دونك تدير ديبار تخدم لك لا ايتاب 2 هي لاكسيون. غدير لاكسيون ا غترياليزا لا ترانزيسيون دي، غتحقق ليتاب 3 اللي فيها لاكسيون ار. ابري غتحقق لا ترانزيسيون جي ونرجعو ليطا initial. Donc toujours في الغرافسات لينيير il faut toujours poser واحد la question très importante. donc l'action A ترياليزات دونك كيفاش باش عرفناها ترياليزات. دونك لا بوزيتي هاد لا كيسيون هذا غتعرف لا ترانزيسيون سويفونت، يعني كونتاكتور ولا ان موتور ديمار. باش عرفنا ديمار دونك خصو يكون قاد شي فان كورت او داز ان تمبوريزاسيون او قاد شي حاجه ابري بيا ان فيرا خرج باش عرفنا يخرج. حيت انت تشوفو راه خارج مي لوطومات ما يعرفوش خارج الا ما تحققش واحد لا كونديسيون. الوغ لومب شعلات باش عرفناها شعلات. توجور لوطومات ما يعرفش الا ما كانش شي ترانزيسيون ابري تعطيني هاد الجواب ديال هاد لا كيسيون. انت راه غتبان لك مثلا لا لومب شاعله مي لوطومات ما عارفش، يعني خصو ترانزيسيون ابري. ديما بوزي هاد لا كيسيون وغتلقى الجواب اللي هو لا ترانزيسيون سويفونت. من بعد تحقق اون نوتر ايتاب حتى هي غتبوزي لا كيسيون باش عرفناها. دونك خصها تكون ترانزيسيون. بارفوا في لي كيتشارت ما تيعطيوكش لي ترانزيسيون، دونك خصك تزيدهم بحال لي فان كورس مثلا. كاينه دونك لا فونكسيون او. لا فونكسيون او تنديروها الا كان عندنا دو شوا، اما ا اما بي. لا تحققات ا راه تخدم ليطاب 2، لا تحققات بي غتخدم ليطاب 3. توجور المغاربه تيقولوا ولا تحققوا بجوج. دونك لا تحققوا بجوج خصك دير ان فروياج، يعني دير هنا ا فوا بي بار وفي الجهه اخرى دير بي فوا ا بار باش تحقق هاد الفروياج باش ما يتحققوش بجوج. هي سي امبوسيبل باش يتحققوا بجوج مي كوميم تنبوزيو هاد لا كيسيون توجور الا تحققوا بجوج اش غنديروا. دونك هذا تيتسمى لا ديفيرجونس اون او. وكاين لا كونفيرجونس اون او، يعني ليطاب 2 كانت محققه تحققت لا ترانزيسيون بي غتخدم ليطاب 3، ولا كانت ليطاب 1 خدامه وتحققت لا ترانزيسيون ا غتخدم ليطاب 3. في الاو كاينين واحد دو كا اكسبسيونيل. دونك كاينه لو ريبريز سيكونس، يعني تيكون الصوت ديتاب. دونك مثلا الصوت ديتاب تكونوا هابطين مع واحد الغرافسات. ابري عندنا لو شوا، اما اف ا غيهبط الغرافسات لينيير، اما اف ا ابار غينقص هذاك دوز ديتاب وغيهبط ليطاب التحتانيه. تيتسمى الصوت ديتاب، يعني نقص دي زيتاب. ميم شوز بالنسبه لهنا لا ريبريز. دونك تتحقق الترانزيسيون ا بي ابري تنوصلوا لاف سي. دونك الا كانت اف سي غيهبط نيشان، كانت اف سي بار غيرجع يعاود واحد دوز ايتاب قبل. دونك اللي تيتسمى لا ريبريز دو سيكونس، يعني تيعاود شي حاجه بحال شي كونتور غيعاود ثاني يدير نفس بالنسبه لا فونكسيون اي. دونك الا كانت ايتاب واحد خاويه وتحققت لا ترانزيسيون ا تيخدموا دوز ايتاب 2 3، يعني لاكسيون ا اي بي. دونك ميم شوز هنايا الا تحققت ا غيخدموا ليطاب ا و بي. دونك الفرق بيناتهم بجوج هو لا ترانزيسيون سويفونت اللي تتكون من ورا ليطاب 2 و 3. دونك الا كانوا مختلفين ضروري ندير لا فونكسيون اي. الا كانوا ميم ترانزيسيون نقد نخدم لينيير، يعني نقد ندير ليطاب 3 وندير فيها مثلا ا و بي دوز اكسيون ونكمل حرت ميم ترانزيسيون. دونك عندك لو شوا ديما دير اللي بغيتي. لا كونفيرجونس اون اي اللي تحققت ليطاب جوج واحد و جوج و ترانزيسيون اكتيفي، دونك تخدم لك ليطاب 3. في لا فونكسيون اي كاين واحد لوكا اكسبسيونيل اللي هو الا بديتي بلا فونكسيون اي خاصك ضروري تسالي بلا فونكسيون اي، ميمكنش تسالي بلا فونكسيون او. دونك توجور خصك بديتي بالاي تسالي بالاي. دونك الاي ما كاينينش غير دوز زيتاب، يقد يكونوا حتى 3 زيتاب 4 ايتاب نبقى هابط معاهم كاملين خصني نسالي بهم نفس لي زيتاب نسالي بهم في الاخر. ماشي بحال الاو، ماشي مشكل نبدا بالاو ما نساليش بالاو دونك ماشي مشكل. مي في الاي ضروري الا بديتي بلا فونكسيون اي تسالي بلا فونكسيون اي. دونك هادو خصك تكون عارفهم هما الاولين باش تعرف امتى غتستعمل كل وحده فيهم، امتى عندك لو شوا، امتى ما تيكونش عندك، امتى غترجع تعاود واحد لا سيكونس، امتى غتنقص واحد لا سيكونس. دونك لا بليبار لو نيفو با تنخدمو بغرافسات لينيير. قليل فين تنكون عندنا لا فونكسيون اي و الاو الا كان شي كا اكسبسيونيل. لا ريبريز سيكونس نديروها الا كان شي كونتور يعاود يرجع باش يعاود واحد السيكل.
والصوت ديتاب الا كانت تلقى مثلا درتي الاو وبانت لك نفس لي زيتاب تيتعاودوا من هنا وتيتعاودوا من هنا، تدير داك الصوت ديتاب وتنقزهم بلا ما نعاودهم بزاف المرات وتقد تعاودهم. يعني راه نورمالمون هادشي دار باش تسامبليفي نتا الكرافسات، مي الا بغيتي الكرافس تيبقى طويل غتيبقى طويل ماشي مشكل. يعني بزاف لي سوليسيون تيبقاو صحاح. الوغ ناخذ ان اكزامبل تري سامبل. دونك un système perceuse automatisé. Donc le fonctionnement, on appuie sur le bouton départ cycle, lance le cycle. Le vérin de serrage déplace la pièce pour la serrer. Le capteur PS indique que la pièce est serrée. Le moteur supportant le forêt MF commence à tourner et le vérin MW ou la VM pousse le moteur vers le bas. Donc المهم لو كيتشارج كتقرا لو كيتشارج كاين بعض المرات تفهمها من الرسم. دونك الرسم كاينين جوج فيرانات، دونك واحد غيسيري لا بياس والاخر غيبيرسي لا بياس، وكاين الموتور اللي غيدور باش يبيرسي البيرساج. دونك توجور فيران غيخرج خصو دو كونديسيون باش عرفنا خرج باش عرفنا رجع. الفيران الفوقاني في ام تا هو باش عرفنا خرج باش عرفنا رجع، والموتور تيدور. دونك والديبار سيكل باش نبدا لو سيكل. دونك لو تيكست نقراه باش نعرف الترتيب ديال هاد لي زيتاب، شكون اللي غيبدا الاول شكون غيبدا الثاني وشكون امتى غيساليو هاد لي زاكسيون. دونك من هنا تنخرجوا لي زونطري ولي سورتي. بيان سور لي زونطري هما دي بوطون بوسوار اي دي فان دو كورس توجور، ou bien des capteurs اللي تيكونوا كاباسيتيف او اندكتيف، ولي سورتي توجور هما لي موتور و لي زيليكتروفان ديال الفيران. دونك هنايا لي زيليكتروفان دونك هنا دو فيران. دونك فلو كيتشارج ما داكرينش واش فيران سامبل افي ولا دوبل افي. دونك خاصنا نعرفوا هادو باش نعرفوا واش لا كوموند مونوستابل ولا بيستابل، يعني واش كاين دو زيليكتروفان ولا لا. دونك نعاودو نقراو لو كيتشارج ونسطرو على كيلكو مو تري امبورطون. Donc par exemple le moteur supportant le forêt commence à tourner et le vérin. Donc هنا كاينه واحد لا فونكسيون اي يعني غيدارو au même temps. Le perçage des pièces commence le capteur PP indique que la pièce est percée, alors le vérin VM remonte quand le capteur PS est actionné. Cela indique que le forêt est retourné, le moteur MF et le vérin sont arrêtés. Donc هنا ثاني كاينه واحد لا فونكسيون اي. دونك توجور في لي كيتشارج حاول تلقى الاي الاو يعني ولا سي. دونك هادو دي كونديسيون اللي تيعطيوني ان راه واش ندير اي واش ندير او. بيان سور الاي كما قلنا في الاول في الجرافسات نقد نديرها الا كانوا لي ترانزيسيون اللي من بعد مختلفين، الا كانوا بحال نقد نجمعهم في نفس ليطاب. الوغ le vérin VS retourne dans l'autre sens, le capteur PD indique que la pièce est desserrée. On revient alors à l'état initial. Pour la clarté de nom, les capteurs sont minuscules et ceux les actionneurs sont en majuscules. دونك هذا هو لو كيتشارج ديالنا. دونك نلقاو ان غرافسات. دونك غرافسات غنديرو كاين نيفو 1 وكاين نيفو 2 وكاين حتى نيفو 3. دونك نيفو 1 تنديرو سولمون شتي وقع في الكيتشارج. نيفو 2 تنديرو لي زابريفياسيون، والنيفو 3 تنديرو لي زادريس. دونك هنايا غناخدو باغ اكزومبل لو نيفو 1. دونك نيفو 1 نابوي سور دي سي اغريك غيدار لنا السيراج. لا بياس سيري دونك هي قلنا ديما السيراج باش عرفناها. دونك بياس سيري ابخي روتاسيون ديال ام اف و ديسون ديال في ام. دونك درناهم بجوجهم اي حيت عندهم نفس ترانزيسيون. ابخي بياس بيرسي ابخي ليتاب 3 مونت دو في ام روتور افيكتوي ابخي ديسيراج افيكتوي وترجعوا ليتاب انيسيال. دونك توجور كما قلنا في الاول ديما بوزي لا كيسيون باش عرفناها. دونك باش تلقى الكابتور اللي غيديتيكتي او بيان تلقى واش لو طون ولا شي حاجه غتوقع ابخي. دونك توجور غتبوزي هاد لا كيسيون باش تعرف توجور لا ترانزيسيون اللي عندك من بعد. ندوزو للغرافسات نيفو 2. دونك باش نتحول من نيفو 1 نيفو 2 خاصني غير طابلو دي ميمونيك ولا طابلو ديال لي زونطري لي سورتي. دونك تنشد هادوك السميات وتنعطيهم دي زابريفياسيون. دونك دي سي اغريك بي سي اس بي بي اف ار بي دي. سي لي سورتي غندير في اس بلس دونك هو السيراج وفي اس موا هو الديسيراج. علاش؟ لان نختار انا بيستابل نقدر ندير غير مونوستابل. ميم شوز ديسون في ام غنديرو في ام بلس والمونت غنديرو في ام موان والروتاسيون ديال الموتور غنديرو ام اف.
الوغ لا تراديكسيون غتولي هي هادي. دونك دي سي اكغيك غيخدم في اس بلس، تحقق لا ترانزيسيون بي اس غيخدم ام اف و في ام بلس، تحقق لا ترانزيسيون بي بي غيخدم في ام موان، يعني المونت ديال الفيرا. ابخي غتحقق لا ترانزيسيون اف ار ورجع في اس موان، وتحقق لا ترانزيسيون في دي ونرجعو ليطاب انيسيال. دونك توجور لا طاب ميمونيك هو اللي يقد يعطيني باش نعرف، يعني اي واحد غيقرا الجرافسات نيفو 2 ما يعرفش شنو هي في اس بلس ام اف في ام موان. دونك خاصو طابلو. دونك الطابلو تيكون ماشي بحال هكا، دونك تيكون اونطري ابريفياسيون تكون حتى لادريس. دونك هنا ما درتش لادريس لان كاينين شي وحدين تيقراو التيلي ميكانيك عندهم ادريس مختلفه، تيكتبوا بورسونتاج اي 0.0 ولا اي 3.0، وكاين اللي تيقرا مثلا بالسيمانس يدير او 00 ولا في لي سورتي ا 00. دونك ولا على حساب واش خدام بستيب شات ولا ب تيا بورتال. دونك ثاني تيتبدل البورسونتاج. الوغ كنهضروا على اون جينيرال تتكون توجور ابريفياسيون. دونك لادريس كنحتاجها لا بغيت ندير نيفو 3 تنكتب سولمون لي زادريس بلاصه هاد لي زابريفياسيون تنكتب بلاصتهم ادريس. دونك نيفو 3 ما تنديروش بزاف في النيفو ديال التكوين المهني. الوغ ناخدو ان اوتر اكزامبل اللي هو ليكزامان ديال الاوزا ديال 2019. دونك هاد ليكزامبل فيه ان شاريو كي سو ديبلاس droite gauche. Donc soit un chariot devant effectuer des allers-retours entre deux beautés G et D. Le chariot est obligatoirement en position repos à gauche. Donc في هاد الباراغراف غنعرفو G و D هما دو فين دو كورس، وخاصنا obligatoirement يكون في لا gauche G. Donc هادو دو زونطري. La description de fonctionnement, donc 3 boutons poussoirs, donc C1, C2, C3, tu as 3 entrées, 3 boutons poussoirs. Si, donc si mais on si, il y a la fonction ou. Si C1 est actionné, le chariot exécute un aller-retour, cycle 1. Un retard 5 secondes est prévu avant le départ vers la droite. يعني غتقيس C1 غيتسنى واحد 5 سكوند في بلاصتو عادي يتحرك ادروات ورجع اغوش. Si C2 est égal, si C2 actionné, le chariot exécute 2 allers-retours. Donc تيمشي ويرجع ويمشي ويرجع. Si C3 est actionné, le chariot exécute un aller-retour وكاين واحد الروتار في لوتر كوتي في لا دروات 7 سكوند، يعني غيمشي غيتسنى واحد 7 سكوند وغيرجع. دونك في الكيت شارج بعدا كاين واحد غلط، راه هذيك دغوات بدلناها دونك دارو غوش. دونك دارو غوش راه ميم شوز بالنسبه لا ترانزيسيون الكونديسيون الاولى. دونك فيت اتونسيون لي زيرور تيكونوا بزاف في الامتحان. دونك لي كيسيون اللي مطلوبين في الامتحان هما établir sur votre feuille examen le tableau d'affectation des entrées de sortie. Donc هذا هو الطابل ميمونيك. دوزيام كيسيون هو لو بروغرام دونك جراف سيت او بيان لادر، دونك على حساب اللي مطلوب منك نتايا. اغلبيه نخدموا حنا بالجراف سيت. لا كيسيون 3 دوني شيما دو راكوردمون سامبليفي دو كابلاج، يعني شيما دو راكوردمون ولا الكابلاج دي زونطري دي سورتي افيك لوطومات. و دو كيسيون الاخرين هما براتيك، يعني كونفيغوري لوطومات وسيزي ودير لا سيمولاسيون ترانسفيري انغيستري. دونك داكشي تديرو قدام الكوريكتور باش يصحح معاك لو كي تشارج اللي عندك. الوغ حنا غنديرو لا كوريكسيون ديال هاد لي كيسيون كاملين. نبداو بلا كيسيون نيميرو 1. دونك établir لي زونطري و لي سورتي. دونك لي زونطري هما جي و دي لي فان دو كورس، و دي بوطون بوسوار سي 1 سي 2 سي 3، و لي سورتي هما افي و اريير، افون و اريير. دونك الطابلو ما كاملش، يعني خاصو درنا سولمون لي زابريفياسيون. دونك غتزيد لي زادريس على حساب لوطومات اللي غتستعمل. بالنسبه للشيما د راكوردمون كاينين دو تيب دو شيما، كاين على حساب لوطومات اللي خدام به واش مونوبلوك ولا مودولار. دونك الا كان مونوبلوك دونك تندير مثلا هاد لي سامبول ديال دو كونتاكتور افون اريير. الا كان عندي شي سورتي اخر من غير هادو الكتروفان ولا لوم تما تنزيدهم. في لي زونطري تندير لي 3 بوطون بوسوار سامبول ديالهم مغوليين مع 24 فولت و لي فان كورس. الا كان عندك لوطومات مودولار تنديرو بهذا الشكل هذا. دونك افون اريير دونك كونتاكتور برونشي لا ماس و لو زونطري برونشي ل 24 فولت سي 1 سي 2 سي 3 و جي و دي. دونك تيكونوا دو لوطومات مودولار. دونك ندوزو لا كيسيون برينسيبال اللي هو الجراف سيت. دونك جراف سيت غتكون عندنا لا فونكسيون او 3 مرات. دونك برومييرمون غتكون جي كاينه فيهم بثلاثه، يعني اوبليغاتوارمون خصو يكون جي.
الا قصيت سي ان غتسنى واحد 5 سكوند، يمشي افون يقيس دي، يمشي اغيير ويقيس جي ويرجع ليطا انيسيال. الا قصيت سي دو يمشي افون يقيس دي، يمشي اغيير يقيس جي، يمشي افون يقيس دي، يمشي اغيير يقيس جي ويرجع ليطا انيسيال. في هاد الحاله نقدر ندير ان كونتور، يعني بحال افون اغيير مع جوج مرات، دير ان كونتور في الا كان صغر من جوج يرجع يعاود تاني المره الثانيه، كان تساوي جوج يرجع ليطا انيسيال. لا كونديسيون الاخرى لا قصت سي 3 يمشي افون يقيس دي وغيتسنى 7 سكوند، عاد يرجع اغيير لا ترانزيسيون جي ورجع ليطا انيسيال. دونك هذا سي لا سوليسيون ديال هاد الكرافسات. كاينين بزاف لي سوليسيون اللي تيخدموا، يعني حرتو سيرتو هاد افون اغيير حرت لاكسيون تيتعاودوا بزاف. نقد ندير بزاف لي ترانزيسيون وندير ميلونج ولا ندير لا سانكرونيزاسيون بيناتهم، يعني شويه غيتكومبليكا شويه الكرافسات. دونك هادو دي كاي تشارج سامبل، واخا راه تحط في ليكزامان ديال العام اللي فات العام 2019 ديال اوزا، مي راه تيبقى لو نيفو با، راه ما تيتحطش داكشي شي حاجه صعيبه. دونك ملي تيبغيو يصعبوا راه تيعطيوك مثلا سانكرونيزاسيون ديال بلوزيور غرافسات او ميم طون، دير دي غرافسات اوكسيليير ديال ليرجونس ودير غرافسات ديال كلينيوتمون، دونك دي كونتور دي كومباراتور، يعني تيتزادوا بزاف لي دوني تيتزادوا في الكي تشارج. يعني يسوفي باش يكون ميم كي تشارج يبدل لك غا دي كونديسيون دو تيل فاسون انه يولي تري كومبليكي في لا سوليسيون ديالو. جيسبر تكون هاد ليكزامبل هذا عرفكم ديجا شويه على شنو هو الجرافسات. ابخي غنديرو كيلكو فيديو على شي نيفو شويه كبير بارابور هاد النيفو هذا. والسلام عليكم.